السلام عليكم. حبيت ندير هذا الفيديو هذا للناس اللي هم يتابعوني في يوتيوب باسكو هضرت على الويب كام في اللايف مي نعرف ان كاينين الناس اللي ما تمكنش لهم انهم يتابعوا اللايف. فهذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نخليه بالنسبه للناس اللي راهم يبغيو او اللي يفكروا يشريو ويب كام لاشاره هذا الويب كام اللي راه هي نصور بها دابا اي لوجيتيك اتش دي ويب كاميرا سي 310 ويب كام اللي نقدر نقول لك 3 شهور وانا نقلب عليها لقيتها في اكادير. جو سي با علاش الناس ما يشريوش هاد او لا الموزعين ما عندهمش هاد لي كاميرا هادو. كان عليا ان بصدفه انني نعرف التواجد ديال المكان ديالها ونتقداها بدون دابا نفكر لان فريمون واحد الويب كاميرا اللي تستحق. هذه ويب كاميرا اللي تقدر تشريها بيسكو اولا انها لوجيتيك كلنا كنعرفوا لوجيتيك فيما يخص الاكسسوار هي نيميرو 1 ميم انها واخده اصلا هي جائزه انها افضل كونستركتور ديال لي ويب كاميرا. اتش دي ويب كام سي 310 كتجيب 5 ميجا بيكسل. يعني هاد الريزوليسيون هادي اللي تشوف راه هي 5 ميجا بيكسل. الاتش دي كتصور لي فيديو بتقنيه اتش دي 720 بي. كذلك فيها تقنيه سمارت لايت يعني الضوء تيكون ملائم لسميتو كما تشوف دابا. الفم تشوف العينين تشوف واحد الكاليتي هي اللي زوينه الضوء ملاصق مع سميتو. يعني مثلا الا جيت مثلا وهزيت هاد الكاميرا ووصلتها على الضوء غادي تعاود ثاني تادابطا مع الضوء توريك غير البولا بلا ديك الاشعه بلا. نتمنى انك تكون فهمتيني. كذلك نعطيك الثمن ديالها هو 540 درهم. 500 درهم غادي تعطيها حمراء من بعد غتعطي جوج ديال 400 ريالات وهكا باش تقدر انك تحصل على ويب كام. بطبيعه الحال الكابل ديالها كابل اللي هو شويه طويل تقدر انك تستمتع كذلك بصوت اللي هو نقي لان الصوت اللي كتسمع دابا هو الصوت ديال الويب كام ماشي الصوت ديال البيسي. الصوت ديال الويب كام كذلك تقدر انها تادابتي الصوت على حسب واش انت قريب بعيد. الا كنتي بعيد كتحاول انها تكبر داك الريون ديال الاستقبال كنتي قريب تتصغرو وهكا تقدر انها تعطيك كذلك صوت ملائم مع الصوره. بطبيعه الحال ملي كنهضروا على لوجيتيك تنعاود ناكدها ان شي حاجه اللي كدوم وكتبقى بزاف وماشي شي حاجه اللي غتشريها غدا ولا بعد غدا وغادي تخسر لك. تقدر انك تستخدمها في يوتيوب فهي كتسيبورتي يوتيوب يعني 100%. كتسيبورتي فيسبوك سكايب ام اس ان بطبيعه الحال هوت لاين. كذلك فلاكام ما كتحتاج دي درايفر بالنسبه لاكس بي بالنسبه للويندوز فيستا وبالنسبه للويندوز 7 كنعتقد ان ويندوز 8 ما غاديش يكون شي مشكل. اذا فوالا هذه هي وياهو مونسنجر باش تا هما ما يبقاش فيهم الحال. بطبيعه الحال الويب كام اللي غادي نوريكم البيكيج اش فيه. البيكيج فيها سيدنا فيه اولا سي دي روم ديال الانستالاسيون. بطبيعه الحال سي دي روم فيه السي دي روم فيه درايفر فيه اللوجيسيال. كنصح انك تاثر اللوجيسيال ديالها بوغ يعني لي ميور بيرفورمانس. كذلك تعطيك معاه واحد الكتاب شوف قداش تبارك الله. هذا دوز فيه امتحان ان شاء الله. هذا مقرر هذا ماشي فوالا. هذا هو الكتاب ديالها. كيعطيوك معاها كذلك ضمانه. بطبيعه الحال الضمانه كاينه مع لان هذه سوسيتي اللي تشرات ما عرفتش انا البلاصه اللي غتشري منها ما خصك تسول. هذه الضمانه ديالها ضمانه لاكام وكذلك بعض المعلومات حول طريقه الاستخدام الصحيح. تبارك الله راه جريده هادي. فوالا هادشي اللي كاين. الديزاين ديال الويب كام زوين بزاف. سيبا هنا ما غاديش نقدر نصور لك الديزاين مي هنا تقدر تقلب تشوف التصاور ديالها في جوجل. مي هذا هكا دايره هي فوالا. اذا هذه هي سميتو هذه هي الويب كام
اش دي بطبيعه الحال كاينين دي زوتر فيرسيون بحال عندك هذه راه غير سي 310 كاينه سي 510 وكاينه سي 910 سي 510 و سي 910 بالنسبه للسي 510 عندك اسيدي في لاكام ديالها حتى هي 720 بي في الاتش دي الدقه ديالها اي 8 ميجا بيكسل. هذه ديال سي 910 فيها فول اتش دي 1080 بي. وبالنسبه الريزوليسيون او الجوده ديال الكاميرا كذلك فعندك 10 ميجا بيكسل، يعني شي حاجه اللي هي خيال علمي. شو غير 5 ميجا بيكسل واش دايره عساك ملي غادي تهضر ليا في دي ميجا، يعني شي حاجه اللي واعره. بطبيعه الحال بالنسبه للصوره والتصوير هو احسن، الا انك الا بغيتي تصور بهذه الكاميرا او بغيتي تصور تنهضر انا على 310 اللي هي اللي عندي دابا، الا كنتي بغيتي تصور بها بالاتش دي ماشي ما تخدمش لك في بانتيوم 4 هذا للاسف. خاص يكون عندك على الاقل كور ستوديو عاد تخدم لك عاد تسجل، لانك الا جيتي تسجل في اكس بي غادي يوقع لك واحد المشكل، غادي يكون الصوت ما غاديش مع الصوره. وكذلك بالنسبه بون الصوت ما غاديش يكون غادي مع الصوره. اما بالنسبه للكور ستوديو فكتكون الصوت غادي مع الصوره. هما يقولوا لك 512 اللي خاص تكون في لارام، اللي كنصحك انك تكون عندك على الاقل 1 جيجا في لارام باش تقدر انك تصور مرتاح. فوالا هادشي اللي كاين. اذا هذه هي بون هذا هو التقديم ديالي لهاد الويب كام. عرفتها لكم باش اللي بغى يشري شي ويب كام او شي نهار داير فراسو انه يشري ويب كام، فهي الثمن غالي بالنسبه حنا كمغاربه نشريو ويب كام بهذا الثمن هو نوعا ما اللي ماشي شي حاجه هي اللي لوجيك، ولكن راه تستاهل. يعني غادي تحط شي حاجه حتى ملي دير ويب كام تتبان كامل. يعني تصور معايا انك تكون عندك ويب كام كتصور او كدير الويب كام مع العائله وهذا وكيشوفوك ما تيشوفوكش، لان ما عرفتش بزاف الكاميرات اللي دوزت انا ما هادو بعدا اللي كاينين في السوق اغلبيتهم دوزتهم ما تتبانش بصراحه. ما حتى نضحكوا على راسنا وصافي. ف فوالا ويب كام اللي غتبقى معاك بدل البيسي ما غتبدلش الويب كام، لان هادشي يعني ما تبقى لك ديما. وفوالا جو في با دو ما تنديرش اشهار لوجيتيك، مي كنهضر على برودوي اللي هو يستحق. فوالا هادشي اللي كاين. يلا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.